أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله ما شاء الله. أصحاب الجنة هم من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو. هو القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما ما شاء الله. الله الخالق البارئ المصور
له الأسماء الحسنى هو الله الخالق البارئ المصور ما شاء الله المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله